السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الشهيد القادم أحمد نضال أصلان الملقب بإسو، إن شاء الله على درب الشهداء وما بننسى دمهم. إن شاء الله بتضل فينا الروح الشريفة وما بنخلي الجيش الصهيوني يعرف ينام الليل. إن شاء الله بدي يكون كبري هان. هاي ياسر، هاي كبر إسو هان أحمد نضال أصلان. وإن شاء الله على درب الشهداء. بس بحبكم كلياتكم ودير بالكم مع بعض. اصحابي ما تنسونيش، اهلي بحبكم، امي يا تاج راسي، يا نور عيوني، يا روحي.